فإن حركت أقلامي تناجيني أناجيها فيبدو الشعر في فخر كطاووس بدا فيها وتلقى الكون في صمت ليستنطق ما فيها ويهوي ساجدا لما يمر الصدق في فيها Thank you.
نسينا أن عاشوراء حلف لسعادة
وقطعناك أشلاء من الرجلين للنحر ولم يبقى سوى رأس بلا عين بلا طريق عاشوراء صيرنا كفصل الحزن والذعر وأغفلنا صليل السيف والدم الذي يسري لطمنا الصلد ولكننا يهمنا السير بالأمر ولو فتشتنا تلقى تعظيما داخل الصدر نسينا أن عاشوراء فصل العز والنصر نسينا أن عاشوراء يحيي سادة القصر نسينا أن عاشوراء يبني قمة النصر نسينا أن عاشوراء يوم الحرب والسحر نسينا أننا نمر لعاشوراء كالصفر ويجري قدره الأعلى هنا في النحر لا ندري نسينا أن عاشوراء يبني قمة النصر نسينا أن عاشوراء يوم الحرب والسحر نسينا أننا نمر لعاشوراء كالصفر حسين وحسينا شهيد وشهيدا وقدمنا الهدى ممرا فأضحت كل دنيانا جحيما يأتما قهرا وعبدنا التاج فاستعنا وطوعنا له النحر فأهدانا كما المألوف في تاريخنا قهرا ملكنا ألف أسطول ولم نعبر بها نهرا ملأنا الكون تطيبا وما زلنا به سترا ملكنا ثروة الدنيا وعشنا عمرنا فقرا ومن غفلتنا السكرى حسبنا كوفنا قصرا وقدمنا لها الشكر وحشنا ظلمة حتى
الشمس والبشرة، وهل يصير في الظلمة إلا من أتى سحرا؟ ولما نجوم الصم بدا واشتد واستشرى، فعنا خير جعل السماء.
كل الحديث.